سبرحكم كربان أبسدد دلخوم أو اشتهاجر دلخوم أم مكلخال حيلتات مكلخال إيرترا أب دفعات دلخوم بملغم سراويت إيرترا نهاجرنا خطو حسو أب قبطات عريدكم دلخوم كم أون توم كبرات زيد قومو سمعتات إيرترا كبرين مسجانان يخونكم من داولكو لو معلتي بشم بعلنات سنت كسعسعي كلكم سبرحكم كربان رؤوس بعلنات سنت يقبروا لكم داولكو بزدر في جيري شيش كبلي مساي سعسعو رؤوس كنيات نات سنت زي رأي